كابتن كابتن لا لسه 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 يا فراس فين السدير بتاعك يا زيزو؟ يلا سيف ها ها بره جنبي ايه اللي مطلعك بره التمرين؟ اطلع تعالى على الكوره يلا مين اطلع يا سلاح يا سلاح روح اقف مع زمايلك هناك بسرعه برافو صح نموذج اطلع بره احمد بسرعه ايوه قايل يا احمد